السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم خوكم عبد الإله المسيح. تنوجه واحد التحية لجميع المغاربة داخل أرض الوطن وخارج أرض الوطن. شكرا لكم بزاف، شكرا للدعوات ديالكم اللي تدعيو معايا. راه تيقرا ليا ولدي في les commentaires، راه تيقرا ليا وتيقول لي راه الناس راه تيدعاو معاك. تنشكركم بزاف بزاف بزاف، وتنشكر الجالية المغربية المقيمة في أي دولة، لا في الدول العربية، لا في الدول الخليجية، لا في أوروبا، فين ما كاينين المغاربة. الله يحفظكم وشكرا. وتنطلب عليكم الله، الله يحفظكم والله يستركم والله يخلي لكم وليداتكم والله يجعل سيدي ربي يكمل لكم ما نويتو في الطريق ديالكم، في الحياة ديالكم. وشكرا بزاف، والله ينصر الأسرة العلوية والله ينصر سيدنا والله يحفظكم والله يحفظكم. كاين اللي تيقول المسيح عبد الاله الفنان ديالنا فين غبر وفين مشى، شفناه غبر وتنسمعوا بين ما مريض وما عرفناش باش مريض وشنو وقع ليه وكيفاش وعلاش. من حقكم تعرفوا كل شيء، نتوما الجمهور ديالنا وخوتنا وحبابنا، نتوما بكم باش كاينين حنا. والله يخليكم لينا والله يكبركم في الخير والصحة والسلامة. انا كنت غادي عندي بزاف الاعمال، كانت عندي واحد الخدمة اللي هي كنت غادي نمشي ليها في قنيطره، وكنت غادي باش نمشي نخدم المهرجان ديال قنيطره حتى وقع لي هذا المرض هذا. وانا كان طرا ليا بحال هذا المشكل هذا، ولكن شنو هو السبب ديال هذا المشكل باش نعطي النصيحة حتى للخوت والحباب والدراري باش يعرفوا هذه النصيحة. انا كي تتعرفوا تنكون خدام في المسرح ولا مهرجان ولا تنكون خدام في شي بلاصة تنكون عرقان، ولكن مني تنسالي الخدمة ديالي انا تنسالي تنسى راسي. انا كنت هملت راسي، تنسى تنمشي تنقدر الا كنت في شي بلاصة مني تنمشي تنحيد دوك الحوايج تنتلاح في la piscine ولا تنعوم بالماء بارد. وياكم الانسان الا كان عرقان يعود يكون يقعد حتى يسخن مزيان حتى ينشف من داك العرق ويعرف راسو بين ما نشف، عاد ما يمكن ليه يمشي يدوش. انا راه كنت بحال هاد المشاكل هما اللي تيديروا البرود ديال العظام والبرود ديال اللي كيوقع ليا انا. وهذا حضري اخوتي من هاد ال partie هادي يكون بنادم عرقان ويقلع قميجه ولا يقلع. انا كنت نجي اي في الدار تنجي من الخدمة من جامع عرفنا عرقان تنسلت حوايجي، تيقول لي اليوم مولي الدار تنسلت حوايجك راه العرق، تنقول لهم لا راه يعني ما كنتش انا تنعرف. حتى في جامع عرفنا تنكون خدام فيها تنكون لابس شي تريكو كم، ومني تيكون بنادم كثير وهكا تتكون الفراجه تنحيد شي تريكو باش نعاود نبين الفراجه والحركات، وتما تيضربني البرد. داكشي علاش تنوصي خوتي وياكم. كنت قاعد مع السي مصطفى الصديق ديالي تنهضروا على العمل اللي غادي يكون عندنا في قنيطره. حسيت اسال الله الشرف ديالكم والملائكة والبقعه، حسيت بغيت نمشي لدار الوضوء. ملي مشيت لدار الوضوء بغيت ندير الماء، الماء فيا ولكن تزحمت ديك الساعة واحد شي شوية ما باقيش عقلت على راسي، تا وليت تنغوت لله اللي خلقني. بحال انا سيدي الا بغيت نفسر لكم هاد الوجع هذا اللي جاني وهاد الزير بحال اكثر من المراة لا بغات تولد. صافي تنقول اللهم الموت. صافي شافني السي مصطفى هكا ثاني عند واحد الصديق ديالي في السبيطار وقف معايا، تنشكرو من هذا المنبر بزاف بزاف. دار لي العلاج ديالي، دار لي هاد الخنيسه هادي هي كما تتشوفوا. ايوا تنفس الحمد لله. قال لي مصطفى اش نديرو دابا، واش نمشيو للخدمة ولا نمشيو في حالاتنا؟ قلت له ودي دابا الناس ديال الخدمة ديال القنيطره راه حنا صيفطنا لهم التصاور وصيفطنا لهم. قال لي اش قالوا لك؟ قلت له انت على الواتساب اسمع شنو قال لي. والناس اش قالوا لي في الواتساب؟ قالوا لي ودي حنا الله يشافيك بلا ما تجي تخدم، غادي تجي غير يشوفوك هاد الناس وغادي توقف وغتعطيه واحد الكلمة، لأنه الناس راه تيتسناوك بكل فرح وتيتسناوك انت غادي توصل للقنيطرة. لأنه الناس منين جايين؟ الناس جايين من سوق الأربعاء الغرب، جايين من مولاي بوسلهام، جايين من هذوك المناطق كلها ديال قنيطرة. لانه داروا اشهار وقالوا لهم المسيح ويجي هو الصديق ديالو، وراه بغاو يديروا الحلقه. انا والناس فرحانين ومشتاقين للفرحه، وتنشكر الناس ديال القنيطره كاملين لانه وقفوا معنا وفرحوا بنا، ولا جميع السلطات ولا الصحافه، تنشكرهم بزاف بزاف، لان الناس ديال القنيطره شدوا لنا لوطيل وقالوا لنا مرحبا بكم، قعدوا كاع لا دوزوا. قالوا لي كاع بالليل فاش كنت غادي نجي قالوا لي هاي قعد، قلت لهم لا، راه انا شادين ليا ولادي، شادين ليا ال rendez-vous في المصحه ديال ناريس. ايوا فاش كنا جايين كنا معولين نجيو لل train مع الناس، شدونا وتصور وتنصوروا مع الصغير ومع الكبير، كل واحد تنعطيو خاطرو. يلا سالينا غاديين زعما لل train، لقينا ال train الاخر مشى علينا. مشينا وصلنا تما la gare ديال ال train مع 10:30 في الليل، قالنا راه مشى ال train. ولاو مشاو معانا شي ناس جزاهم الله خيرا، ولد هذاك السيد نيت اللي عيط لنا العمل في قنيطره، مشى معنا لواحد البلاصة في المحطة وشد لنا قهيوه وشد للسي مصطفى تايب، شكرا بزاف. هو واحد الصديق تا هو خدام في اسبانيا، الله يحفظهم. ايوا شدوا لنا، اش غنقول لك، تهلاو فينا ولاو قطعوا لنا الوريقات ديالنا وتسنينا ال car. كنا غادي نجيو زعما مع غادي نركبوا مع ديك 9، نركبوا مع 9 باش نوصلوا مع ديك 12 ولا 1. ايوا مشينا ما وصلنا حتى لديك 5، 4:15 وصلنا مراكش. عاد ولاو جاو تلقاو ليا وليداتي، شدينا تاكسي مشيت direct لل clinique نرجس واستقبلوني هذوك الناس. تنشكر الدكتور نوفل اللي هو وقف معنا وجرى معايا، ويعني حسيت بحال انا في وسط محالي. وحتى الناس اللي تتكتب في les commentaires وتتكتب لنا وتتهضر معنا، والله العظيم الا تنحس بين ما راكم نتوما معنا وتتحسوا بينا، والله يخليكم لينا. والحمد لله راه استقبلوني في السبيطار. الله يحفظنا السي نوفل ويحفظ هذوك الناس كاملين اللي خدامين. وواحد الدري تا هو تيقول لي السي حمزة الله يحفظه بارك الله فيه، ولا واحد السيدة حتى هي كاينه، حتى هي النائبه ديال خويا نوفل، حتى هي الله يجازيها بخير. ايوا الحمد لله راه داروا لي عاوتاني، حيدوا لي داك ال tuyau، داروا لي واحد ال tuyau اخر وعطوني واحد شي دواء باش قالوا لي سير حتى نهار الحد نشوفوا هذا الدواء باش تفاعل مع هذا المرض. قالوا لي لا تفاعل معاه راه غادي نخرجوا لك غير دواء اخر وغادي تحيد هاد ال tuyau هاد السكر. قال لي ما تفاعلش راه غادي نحاولوا باش نديروا لك عمليه. قلت لهم انا يكون خير، وانا الحمد لله انا راضي بالحكم ديال الله الحمد لله، وتنتمنى من عند الله ما تكون لا عملية لا والو، ونعاودوا نرجعوا للساحه ونعاودوا نعطيو الفرجة لخوتنا المواطنين. والله يحفظكم اخوتي والله يستركم، وراكم ديما في القلب، وراه اللي تنطلب عليكم الله يحفظ لكم وليداتكم، وراكم عزاز وحنان. وتحياتي لجميع المغاربه، والله يطلق سراح المساجين، والله يشافي المرضى، والله ينصر سيدنا اسره العلويه. والتحيه لكم من القلب ومن الدار ديال خوكم عبد الاله المسيح. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.